برضه عامله الكليتشه بتاعت العراقيين، اللي هي عباره عن ايه، هي الخلطه بتاعتكم، بس انتوا بتحطوا لها شمر وينسون، احنا بنعمل حبهان، بنعجنها بالحبهان وبحشيها جوز هند برضه في حبهان، وال والبتاع ده البلح برضه بعمله بالسمنه، وبرضه احطه الايه الحبهان. بصوا انا بقى حشيت الوقت واحده جوز هند زي ما انتوا شايفين، اعملها لكم بالراحه خالص عشان تشوفوها اهي، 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 زي ما انتوا شايفين كده اهي. بعملها كده عشان انا اعرف ان هي جوز هند ازاي، من ده بروح عاملاها كده، دي جوز هند زي ما انتوا شايفين كده اهي. دي هعمل واحدة تانية اهي، اهي زي ما انتوا شايفينها كده، بس هحشيها ايه اللي هو التمر اهي. هجيب حتة تمرة كده اهو اهي، واروح عاملاها كده بالظبط كده، واروح برضو تانيها نفس التانية بتاعتي اهي،